سلام بنات، سلام زينات، ان شاء الله تكونوا كامل en très bonne santé، اموركم régla، كلش parfait باذن الله. انا ça va الحمد لله يا ربي. Bon يا البنات، avant de passer la vidéo تاعنا حبيت نقول لكم سامحوني بزاف بزاف، je sais que طولت عليكم، ضربت période طويلة ما حطيت لكمش فيديو. كانت عندي يا البنات ظروف. La vidéo prochaine ان شاء الله نحكيو فيها. La grande raison يا البنات هي غزه، مساكن شي اللي صاير فيهم، غير اللي ما عندوش القلب هو اللي ما يحسش بهم sincèrement يعني. Mais bon، لازم نرجعوا لحياتنا، لازم نرجعوا la vie quotidienne تاعنا، نبقاو ديما داعمين خوتنا الفلسطينيين، وتبقى ديما القضية الفلسطينية في القلب. كما يقولوا ما باليد استطاعه، ما عندناش حيله يا البنات، ما عندناش كيفاه نديروا لهم، ندعيو لهم وخلاص. Sinon حبوباتي، هادهم les raisons اللي خلاوني نطول pardon على اليوتيوب. Voilà، كما تشوفوا اليوم جيتكم ب une nouvelle vidéo فيها des recettes ما شاء الله très bonnes، على بالي بلي راح يعجبوكم ملاح، surtout le climat دا هكا بدا يبرد الحال déjà. L'essentiel البنات، تروحوا la première recette. كما كنتوا تشوفوا la première recette درت هريسه صنع منزلي، جات بنينه تسخف، surtout اللي تحب الحار مع les pâtes et tout. L'essentiel حبوباتي، ننصحكم بها، جربوها، على بالي مش راح تندموا. على بالي dépassيت لكم la recette، mais نعاود نقولها لكم vite fait برك، مش خسارة فيكم يا زينة تاعي. لهنا كما كنتوا تشوفوا جاب لي راجلي هنايا الفلفل الاحمر، هذا حار يا البنات le point ما تقدروش تimaginيوها. وزدت حبيت نطيبو بالزريعه تاعو هذيك باه زيد يطلق حرور كتر وكتر، بنتها كاملة في الحرور تاعها، كل ما تعود حارة كل ما تكون بنينه. L'essentiel يا البنات، كما تشوفوا لهنايا حكمتو خليتو بالزريعه، mais نقيتو مليح، nettoyيتو bien bien، وحطيته يطيب مع الماء برك باه يطيب لي مليح. نكره يا البنات نفورو، نحب نطيبهم، نقليها بشوي زيت زيتونه كما كنتو تشوفوا، باه le temps يا البنات اللي ينشف لنا فيه الماء ويبقى الفلفل وحده في الكوكوط. ما يلصقش. Et en plus هذاك زيت زيتون راح يخلي واحد l'arrière-goût مع الفلفل في الهريسه مليح خلا خلا. L'essentiel البنات، نسيت باه نقول لكم نزيدوا توم bien sûr في الهريسه، التوم يجي بنتو وحدها. لهنا حطيت quantité مليحه، شوطها بلا قشرة تاعها باه تخلي لي شوي مروره هكا مع الحرارة، نحبها pardon، نحب الهريسه كيف هكا. L'essentiel يا البنات، كما قاعدين تشوفوا بالنسبة les épices حطيت ملح، راس الحانوت وكمون، mélangيتهم يا البنات bien في بعضهم، وزدت لها زيت زيتون. وزيت زيتون هذاك اللي تزيديه، ال quantité اللي تزيديها pardon اختيارية. لهنا البنات بعد ما كملنا et tout لبست قشي وجدت روحي انا وراسيم وخرجنا مع الزوج الكريم. لهنا دانا تغدينا برا parce que كنت غلبانه، كنت هكا مريضه شوي. Voilà، كلينا بيتزا عند واحد ال fast-food جديد في شارع تطوع تاع قالما، جديد يا البنات. الماكلة تاعو تهبل تهبل تهبل، la propreté البنات، les prix sont très raisonnables، ما عندي ما نقول فيه. L'essentiel يا البنات، لهنايا بعد ما تغدينا et tout، شهيتكم في الجنة حبوباتي. لهنايا رحنا للبولفار، كلينا شوية la crème، هذا ولدي اللي سخف عليه. Voilà يا البنات، ولهنا كما تشوفوا حبوباتي رحت لدارنا، لدار الاب تاعي ربي يرحمه ويوسع عليه. نتمنى منكم يا البنات كل اللي سمعت العبارة هذه تدعي له بالرحمة والمغفرة ان شاء الله ليه وجميع المسلمين يا رب العالمين. لهنا كما قاعدين تشوفوا درت petit ménage للماما. Voilà، كيما قاعدين تشوفوا لهنا بديت ب la table اللي حاطينها في الصالون و utilisيت حبوباتي torchon هادي، c'est très utile vraiment، انا عجبتني، تمسح bien خلاه وما تخليش الزغب تاعها في ال meuble تاعك. L'essentiel يا البنات، revenons لواش كنا نهضروا. Le produit اللي مسحت به يا البنات، c'est vrai que يلمع صح bien وي nettoie comme il faut، mais حبوباتي ماهوش à base d'huile 100%. هذا يا البنات فيه هكا pourcentage d'huile، mais هذه pourcentage البنات ماهيش هذاك le genre اللي يبقى الزيت ويزيد يحكم الغبرة en plus. L'essentiel يا البنات، انا ماما des fois تمسح بامير كلين تاع les vitres parce que la surface تاع la table هادي البنات ماهيش en bois. Voilà، كيما قاعدين تشوفوا لهنا مسحت كلش، مسحت les bougeoirs، مسحت les miroirs et tout. Juste حبيت نقول لكم برك حبوباتي ما تنساوش تabonnيوني في الانستا تاعي، toujours ام دراسيم en bas في la vidéo كيما قاعدين تشوفوا فيه، وليت active فيه مش كيما قبل بعد. L'essentiel حبوباتي، ابونيوني، ما عندكم ما خاسرين. نكبروا العيلة تاعنا فيه هكا، نعودوا نتوانسوا، je sais pas، هكا هاك تعرفوا يا البنات. ولا هنا حبوباتي، خواتاتي ما كانوش في الدار، عندي زوز، واحدة تقرا médecine في عنابه، وال deuxième خرجت هي وماما، خرجوا خلاوني انا وولدي في الدار. قالوا لي لازم تقلبيها كيما لقيتيها. قالت لي ماما اي شمري على درعك ولمي الدار المرة دي، تقول لي منين تجي انت وولدك ترويوها لي. وانا والله يا البنات والو، ولدي عاقل وما نشتيش عليها، تسمع فيا في la vidéo. L'essentiel قلت لها normal سيدي، درك نلمها ونريقلها. Eh ben يا البنات، مسحت الغبرة كامله، رجعت كلش لبلاصتو، واي حاجة بربش فيها وليدي بلاصتها وين كانت. وحبيت يا البنات نطول لكم هكا ونصوركم فيديو هك طويلة شوي، mais يا البنات درت لكم مقتطفات برك، parce que انا كي نروح لدارنا ن profiter le maximum مع ماما وخواتاتي، هكا essayé هكا نطول فيه، mais معليش normal. نفضت les fauteuils، فحفحتهم، مسحت ال télé يا البنات، مسحته بامير كلين bien sûr، مسحت la table TV، وقلت لولدي تتحرك درك، فرست كلش ومسحت كلش، تتحرك ندير لك الهريسه اللي طيبتها صباح. مسكين حكم بلاصة وخاف، الحق ما دار لي والو. L'essentiel يا البنات، هما شقطونا صح، mais ربي يسترهم وخلاه، même حنا كنا صغار وكنا نشيطوا والدينا كيف هكا. Voilà. لهنا جات ماما للدار، حكمتني للقهوة وكملت انايا ال ménage، مسحت la table basse، رجعت كلش كيما قلت لكم، رجعت كلش يشعل، رجعت les faux livres لبلاصتهم. انا يا البنات بديت نربي ولدي على تنظيم الحوايج تاعو، الحاجة اللي يجبدها يرجعها لبلاصتها، لازم يتعلم. Les jouets تاعو يرجعهم لبلاصتهم، les affaires scolaires كي يعود مش راح يخربش فيهم et tout يرجعهم لل sac à dos تاعو، القش aussi. L'essentiel هذه حاجة مليحة مش غير للبنات، même الدراري مليحة تربيهم على الصغر على التنظيم على النظافه، يجي منظم في حياته. وانتي يعني الحاجة la plus importante، انتي بعد تربحي وقت لعمرك. ولهنا يا البنات كانت ماما دخلت déjà، جابت الكاطو في يدها، قالت لي قعدي معنا تتقهواي. قعدت انا وراسيم. L'essentiel البنات كما قاعدين تشوفوا تقهوينا الله الله. جابت petit pain، des éclairs، هذا ال croquant يا البنات traditionnel هي اللي خدمته. Voilà، جابت لنا des opéras بال vanille ب chocolat et tout. Et après البنات رحت la chambre تاع البنات، لقيتها propre منظمه، vraiment لقيتها تشعل، يعني حاجة حق تتهدر. درت لها des retouches برك، عاودت عدلت les draps، مسحت la coiffeuse، les tables de nuit. La coiffeuse لقيتها فارغه، دات اختي كلش اللي تستعملوا chaque jour معاها، داتهم la résidence. Et voilà يا البنات، شفتوا كيفاه ولات الدار، ولات تشعل تهبل ونظيفه خلاص. ودرك البنات راح ن partager معاكم une recette، تقدروا تقولوا هكا كسره farcie aux légumes، درتها للعشاء. شوفوا يا البنات، جات بنتها بنه عالمية تهبل وفرات. L'essentiel نبداو ب la farce تاعنا، نجيبو مقلة نحطو فيها فلفل حلو، جاي في ال rouge وال vert، خدمت بكعبه كعبه، كعبه سناريه، كعبه بصله، les deux جايين moyens، زوج كعبات طماطم صغار مع ثلاثة فصوص توم. L'essentiel البنات زدت لهم شوية ما باه يطيبوا ويذبلوا لي مليح. ورحت la pâte يا البنات، نحتاجو فيها كاس حليب، مغرف كبيرة تاع كسره، نخلطوهم مليح كما قاعدين تشوفوا في la vidéo، ونخليهم يخمروا 10 minutes pas plus. نزيدوا لها كاس زيت، بيضة بدرجة حرارة المطبخ مع قرصة ملح bien sûr، ونميلونجيوهم bien ب la fouet كما قاعدين تشوفوا يا البنات، كلش حدا عينيكم. Voilà، ونبقاو نزيدوا لها يا البنات la farine حتى تتلم لنا العجينه، نديروها ما يابسة ما طرية، نص نص مليحة برك. Voilà، وبالنسبة للعجينه يا البنات ما نعجنوهاش بزاف، نعجنوها 5 minutes برك، ونعجنو ما نقطعوش كما نقولوا، ونخليوها ترتح ربع ساعة c'est tout، ونلموها يا البنات ونحطوها حتى نطيب la farce تاعنا باه نبداو نوجدو فيها. هذه الوصفة يا البنات غير ما تراطيوهاش، même انا جربتها la première fois جات تهبل، راجلي مات عليها وقال لي عودي ديريها لنا طول. Voilà، لهنا حبوباتي بعد ما حطيت العجينة تاعي ترتح كما قلت لكم، رجعت la farce تاعي لهنايا بعد ما ذبلوا les légumes هذوك et tout، زدت لهم شوية تاع زيت، ودرك راح نقليهم. هنا البنات لهنا قاعدة نخدم يد هنا ويد مع العجينه. العجينة هذيك زدت عجنتها بعد ما رتحت لي 15 minutes، زدت عجنتها 5 minutes برك البنات، وكعبرتها حطيتها، رشيت لها الفرينة pardon، وخليتها ترتح، ورجعت la farce تاعي كما قلت لكم. L'essentiel هنايا حطيت les épices، حطيت ملح وفلفل كحل c'est tout، زدت لها مغرف tomate en conserve مغرف كبيره، وزدت لها معدنوس. معدنوس يا البنات bien sûr اختياري، اللي تحب تزيدوا ولا لا. ولا، mais انا يعجبني يخلي goût يهبل. voilà، ولا هنايا البنات بديت نخدم في وحده، حليت لها العجينة تاعها. انا يدي البنات شوية مريضه، mais نتوما كي تحلوا العجينة essayez تحلوها شوية fin باه تجيكم الكعبة كبيرة و même temps تجيكم خفيفه، تجيكم مليحة في الماكلة تاعها. L'essentiel هنا البنات كما قاعدين تشوفوا حكمت الكعبة تاعي، حطيت لها la farce. كل وحده كيف تحبي تعمريها تحبي لا. هنا كما قاعدين تشوفوا زدت لها fromage râpé، شوية تاع زيتون، وزدتها بنات tranche fromage cheesy. Voilà، لهنايا هذه هي الكعبة اللي البنات، هذه هي la farce تاعها complète. لهنايا لميتها et tout كما قاعدين تشوفوا ب la méthode هذه باه ما تتحليش، وزيد ندورها هيك، ندورها دوره. Voilà يا البنات، نعاود نقرصها بيديا، نحلها هكا بشوي برك بيديا باه تتطلق. لهنا كما قلت لكم يدي مريضه مشني قادره. L'essentiel لهنايا كما قاعدين تشوفوا حطيتها في الطاجين، في la grille. Voilà، وخليتها طيب براحتها le temps نكمل الكعبات الاخرين. ولهنا voilà، حبيت نزيد ن partager معاكم كعبه خلاف. كما قاعدين تشوفوا هذه حليتها شوية fin على اللي قبلها وزدت لها la farce. هنا في كل واحدة حطيت لها زوج مغارف كبار parce que حنا مشنا فيه بزاف، ونشتي الحاجة انايا تعود هك معمره، تعود محشيه هك ب la farce، ما نشتيش انايا حاجة تعود فارغة et tout، même في المحاجب نشتي نعمرها مخلاه. ولهنا كيما تشوفوا نفس les étapes، حطيت la farce هذيك تاع légumes، شكشوكه ولا كيما تقولوا لها. زدت لها ال fromage râpé، من وراها الزيتون، ومن بعد زدت لها tranche cheesy. Voilà، عاودت قرصتها بشوي وزدت حطيتها في الطاجين. Voilà البنات، طيبتها bien على les deux côtés، وان شاء الله تكون عجبتكم يا البنات la recette تاع اليوم. هي franchement يعني من la vidéo برك تشهي، شهيتكم في الجنة يا البنات. لهنايا وصلنا l'étape finale اللي هي صحن التقديم. لهنايا قسمت لكم الاولى وحبيت ن partager معكم ال deuxième. شوفوا كيفاه تجي يا البنات، معمره هكا، الفخوماج ذايب، تهبل تهبل تهبل. L'essentiel ننصحكم تجربوها، بنينه لدرجة ما تتصوروهاش. L'essentiel يا البنات حبيت نقول لكم برك كي تعودوا تخدموا في الكعب ما تطولوش باه تجيكم العجينة تاعكم كيما قاعدين تشوفوا fin، parce que كل ما تطولوا كل ما تخمر لكم وتولي لكم خشينه. هذه هي la remarque اللي حبيت نمدها لكم برك البنات. حبيت نقول لكم وصلنا la fin تاع la vidéo. Merci beaucoup لكل وحده وصلت la fin تاع la vidéo، تفرجتها معايا complète. L'essentiel يا البنات، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام.